رجعت من فترة من مهرجان الجونة السينمائي بمصر، وتفاجأت بعدد من التعليقات من نوع مهرجان سينما؟ هلأ؟ بهالأيام الصعبة؟ ليش هي من الأولويات؟ طبعاً السؤال غريب كتير، وكتير أوقات بنسمع هيك حكي عن الموسيقى والمسرحيات وأي لقاء أو تجمع ثقافي أو فني بيجي حدا ليقول هلأ هي اليوم أولوية؟ يعني فاضيين نحن نشوف هيك قصص؟ بينما بالعكس هالسنة برهنت وأثبتت إنه أهم شيء كان الثقافة. وقت اللي كنا محشورين ببيوتنا وما عاد في سفر مثل قبل وما عاد في لقاءات وتجمعات عائلية، كان الوقت أحلى وأقصر وممتع أكثر بوجود الأفلام. وطبعاً على رأسها كلنا شفنا نتفليكس ومسلسلاته والكتب والأغاني والموسيقى. هي كانت بشكل واضح الأولوية لإلنا كلنا، لا المصاري ولا أرقام الإصابات اليومية ولا تصريحات الزعماء والمسؤولين. كل هاد ما قدر يعطينا شيء من المواساة والبسط والأمل والحلم يلي عطتنا إياه الثقافة. كمان بعد انفجار بيروت، وأنا بعتبره من أهم أحداث السنة بالعالم العربي، شفنا كيف الفنانين وأهل الثقافة والموسيقى والكتاب استنفروا وصاروا يعملوا حفلات بما فيها حفلات افتراضية. أحلى وطن بهالدنيا لبنان. كتبوا ووثقوا وجمعوا المساعدات المالية وكانوا على قد الحدث أكثر بكتير من شخصيات سياسية واقتصادية وتكتلات وأحزاب كان مفروض إنها أجدر بالقيام بهالمهمة هاي. يعني هالسنة أكثر من أي سنة تانية برهنت وأثبتت قيمة الثقافة والفنون ومدى تأثيرها على حياتنا. أنا كمصور لمست كمان هالشي، يعني عدد من الأحداث اللي كان مفروض صورها التغى وتأجل، لكن بنفس الوقت طلع كتير من الأحداث الغير منتظرة، من شوارع باريس الفاضية لأحياء بيروت المنكوبة. بكل تواضع شعرت أني عم ساهم ولو بطريقة كتير صغيرة بكتابة التاريخ عبر صوري، لأنه بعد 20 أو 30 سنة وقت حدا رح يحكي عن 2020 والإغلاق العام أو عن انفجار بيروت ما رح يتذكر كلمات السياسيين ولا تعليقات الاقتصاديين، ويمكن حتى ينسى خطابات الأطباء وحالات الهلع. رح تبقى الصور والأغاني والأفلام والروايات، يعني الفن والثقافة. مشان هيك ما رح أترك حدا يقول هاي منا ضرورية أو منا من الأولويات. هذا رأيي، وأنتوا شو رأيكم؟ أعطونا رأيكم وشاركونا فيه واشتركوا بقناة درج ميديا على اليوتيوب.